بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة منذ اندلاع الصراع بين روسيا وأوكرانيا، بوتين يعلن حالة الحرب ويفرض الأحكام العرفية تأهبا لهجوم وشيك. لمعرفة التفاصيل كونوا معنا حتى النهاية. قال الرئيس الروسي فلاديمير بوتين الأربعاء 19 أكتوبر تشرين الأول 2022 إنه أعلن الأحكام العرفية في 4 مناطق ضمتها روسيا من جانب واحد من أوكرانيا، وهي دونيسك ولوهانسك وخيرسون وزابوريجا بحسب ما ذكرته وكالة رويترز. كما وجه بوتين خلال تصريحات لأعضاء مجلس الأمن الروسي نقلها التلفزيون الحكومي بتشكيل مجلس تنسيق خاص يتلقى أوامره من رئيس الوزراء الروسي للعمل مع المناطق الروسية على تعزيز الجهود الحربية الروسية في أوكرانيا، حيث بدأت في وقت سابق الأربعاء عمليات إجلاء المدنيين من منطقة خرسون الأوكرانية التي ضمتها روسيا لدواعي وجود مخاطر هجمات، تزامنا مع إعلان السلطات الموالية لروسيا في خرسون أن القوات الأوكرانية أصبحت على مشارف المدينة إخلاء المدنيين من خرسون. بينما ذكرت وسائل إعلام روسية أن المدنيين المغادرين لخرسون الواقعة تحت سيطرة الجيش الروسي يتجهون نحو الضفة الأخرى لنهر دنيبرو إلى مدينتي أوليكشي وجولا. كما أشارت إلى أن قسما من المدنيين الذين تم إجلاؤهم سينتقلون إلى مناطق روستوف وكرانسودار وستارفوبول وشبه جزيرة القرم التي ضمتها روسيا من جانب واحد. ونقلت عما يدعى محافظ خرسون قوله إن ما بين 50 إلى 60 ألف شخص سيتم إجلاؤهم بشكل تدريجي خلال فترة أسبوع، فيما قال مسؤولان عينتهما روسيا في مدينة خرسون الأوكرانية المحتلة الأربعاء إنه يجري الاستعداد للدفاع عنها ضد هجوم أوكراني وشيك، وحث المدنيين على الفرار في أسرع وقت ممكن. حيث قال فلاديمير سالدو حاكم المنطقة الذي عينته روسيا في مقابلة تلفزيونية لا يوجد أحد مستعد لتسليم خرسون، لكن لا ينبغي أن يبقى السكان في مدينة ستشهد عمليات عسكرية. وأضاف سالدو نتوقع هجوما ولا يخفي الجانب الأوكراني ذلك. كما قال نائبه كيريل إن الهجوم الأوكراني وشيك، وتابع قائلا في منشور في وقت متأخر من مساء أمس الثلاثاء على تليجرام: أطلب منكم أن تأخذوا حديثي على محمل الجد وتنفذوه، وطالب بأسرع إخلاء ممكن. وتعد خرسون واحدة من 4 مناطق أوكرانية تسيطر عليها روسيا جزئيا، وأعلنت ضمها الشهر الماضي ووضعتها تحت مظلتها النووية. وإذا نجحت أوكرانيا في استعادة المدينة فإنها ستكون هزيمة كبيرة جديدة للرئيس بوتين وجيشه، وستختبر التزامه المعلن بالدفاع عما يزعم أنها أراضٍ روسية بكل الوسائل المتاحة ومنها الأسلحة النووية. تراجع القوات الروسية، فقد اضطرت القوات الروسية في خرسون للتقهقر لمسافة تتراوح ما بين 20 إلى 30 كيلومترا على مدى الأسابيع القليلة الماضية، وقد يعني ذلك أنها مهددة بأن تصبح عالقة على الضفة اليمنى أو الغربية لنهر دنيبرو. كما قال سالدو للتلفزيون الروسي: في الوقت الحالي لدينا إمكانيات كافية لصد الهجمات وبدء هجوم مضاد إذا تطلب الوضع التكتيكي ذلك. ستصمد المدينة، نحن ببساطة بحاجة لحماية السكان المسالمين. الجنود يعرفون ما يتعين عليهم القيام به، سيصمدون حتى الموت. أضاف أن أكثر من 5000 شخص رحلوا بالفعل في اليومين الماضيين، وسيتم إخراج ما يقدر بنحو 10,000 شخص يوميا خلال الأيام ال6 المقبلة. بينما أدلى القائد الجديد للقوات الروسية في أوكرانيا الثلاثاء باعتراف نادر بالضغوط التي يتعرضون لها من الهجمات الأوكرانية لاستعادة المناطق الجنوبية والشرقية التي أعلنت موسكو ضمها قبل أسابيع فقط. في إشارة إلى خرسون قال الجنرال سيرجي: الوضع في هذه المنطقة صعب، فالعدو يقصف عمدا البنية التحتية والمباني السكنية. إذا متابعينا الأعزاء، الأمور تتوسع هذه المرة منذ الحرب الروسية الأوكرانية. الرئيس بوتين يعلن حالة الحرب ويفرض الأحكام العرفية تأهبا لهجوم وشيك. ماذا تحمل الساعات القادمة؟ أرجو أن تتابعوا معنا حتى نكون دائما على تواصل بشأن هذه الأحداث الكبرى التي تهز العالم كله. أرجو أن تتركوا آراءكم وتعليقاتكم أسفل هذا الفيديو، كما لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.